برضه في حاجة؟ ها؟ كملت خلاص؟ اسمع هنا، بعد الحصة دي مباشرة تجيني في المكتب. خليته تامر. تجيني انت يا خنزير، لانه ليلة والله ليلة اقطعك. خلاص يا زول، خلاص. قبيح مغير. خلاص والله ما أستاذ. تعرف. نعم. ولد ده حركوه شوية كده. تحرك شنو؟ ولد ده بيعكس الصلاة، بيعكس النور ده، نحن في عيننا تعبنا، ما يدنقر كده. بس انت عارف ليش انت ده العريل المظلل، عارف ليش نسيتك؟ قبل قدامك، قبل قبلك بلا قبل. مالك مالك. قبيح مغير. الدارك. جقر، الله يقبح يقبح يومك. وانا اقول شفتك وين يا ولد؟ ده جقر ده والله. وانا اقول انت بتاع حقيبة. بعده. استاذ، انا وقعت لي عاصمة شنو؟ قوم، عاصمة فرنسا. فرنسيس ها. قلت شنو؟ والله بعد قلتها، بعد والله بعد قلتها. قلت شنو؟ والله انا بعد قلتها. قلت شنو؟ انت مش قلت لي عاصمة فرنسا؟ أيوه. على الطاير اديتك لها. قلت لها؟ عملت اللب. لب. هاي. هاي نحن في عالم الرياضة. عاصمة فرنسا. ها؟ بس طوال اديتك لها. جبناها طوالي. انا قلت انت ما تلافيتها. هتلافاي ده عيش، انا شغال معاك في الفرن. انا قلتها والله قلتها. قولها تاني. الاعادة صعبة. ها؟ الاعادة صعبة. ليه مصورة في تلفزيون السودان؟ والله صعبة. قولها تاني. عاصمة فرنسا ما قلتها. قلت لا قلت شنو؟ والله أنت قاعد قلتها. تسأل. والله قاعد اقرا. قوم يا تامر قوم. نعم يا انا أستاذ. سالتك شنو؟ من عاصمة هولندا. انا هسه سالته جاوبني، هسه انا بسالك ما هي عاصمة هولندا؟ ما هي عاصمة هولندا؟ هسه ده قالها. حقتها. لا يا اخوي ما جراه. ليموزين. ها؟ ليموزين. ليموزين. اتوس. مم. اتوس. تاني. عاصمة هولندا. قول لي تاني بتاع الكريم، قول لي تاني. عاصمة هولندا. يا هسه ده ما قالها. يا اخي انا ما قاعد معكم في نص. أنا قاعد لي لحنك انا بقطعك. الخزين. جيب الخزين فيها بقر وفيها لبن. حلة كوكو حلة كوكو. ولد. حلة كوكو. ولد. والله ما وراني لها، ما وراني لها. ها؟ انا في ذكاوة. هاي. انا في علم. يا علم. الله في هنا علم. في طين يا اخي. الله في علم. يا علم. انا قريت في الدار عاصمة هولندا حلة كوكو. يا ولد يا ولد، لا حول ولا قوة إلا بالله يا ولد. الدار حلة كوكو دي جريمة قتل يا ولد. لما هولندا مع حلة كوكو شنو؟ البقر. البقر يا نعجة يا أخي، أنت قاعد سايح. الله قاعد اقرا. أنت كنت اسمك شنو؟ الخزين احمد عوض الجيد. الحزين. هاي. يا أخي بارك الله، إن شاء الله يخزونك في كوبر. جمال. اسمع هنا، أنت بصلة معفنة هتعفن كل البصل الموجودة. اي والله. قوم حيلك، أنا بسألك سؤال ما عرفته شنطتك وأهلك. كفاية 18 سنة ابتدائي. حرام عليك يا أخي، حرام عليك، هتجيب لنا ضغط يا أخي. يا أخي أنت مالك يا أخي؟ قوم حيلك. لا حول ولا قوة الا بالله. ولد ده ماله؟ طب يا عم غير ده يا اخي. مالك يا راجل؟ شوف ما امنع الكلام. أستاذ. ما عرفت اهلك. مدير ورقة جا. ها؟ أنا هنا شنو يعني؟ ده حيوان؟ لا إله إلا رسول الله. الحيوان ده ما درجات يا حيوان، فاهم؟ ها. درجات، انت اسوأ درجه يا خرتيت. الحمد لله. والله خرتيت الليلة انا ابيعك ان شاء الله، اجيب قرش. اسمع هنا. ها. بسألك سؤال ما عرفته اهلك، ما هي عاصمة السعودية؟ الحج. الحج الله. والله ده انا قافل على اسد. قافل عليه يا اخي، يقفل عليك تمساح ريحني والله منك. قلت اسد. يا ولد قلت شنو يا اخي؟ يا اخي انت والله خلي بالك، عاصمة بلدك دي ما بتكون عارفها. عاصمة بلدي. ايوه والله. شنو؟ ها؟ شنو؟ شنو؟ انا اللي بسألك، انت عندك كم بلد؟ كم بلد؟ ها؟ انت عندك كم بلد؟ هن كم؟ انت. انا. هاي. وانت. انا اللي بسألك ما هي عاصمة السودان؟ عاصمة السودان؟ ايوه. ما هي؟ ها؟ هي شنو؟ هي عاصمة السودان؟ هي عاصمة. هي ما تقولها. ما هي عاصمة. شنو؟ ما هي؟ اسمها. زي ما هي. ما تقولوا. ما عاصمة. ما لقيتها. يا اخوان انت مصر. عاصمة السودان ما هي؟ قلنا عاصمة مصر هي القاهرة، هولندا قلنا امستردام، عاصمة السودان شنو؟ برسودان. بورسودان يا غبي. مدني أستاذ مدني. مدني يا رمة. يا زلمة تعال الأبيض كيف؟ يا انت في اصل المدارك كل مرة طلعت في مدينة. يا اخي ما بنقرك فوق. يا ده العاصمة بنقروها. شوف يا ده العاصمة، يا ده العاصمة بنقروها. يا اخي رجع لي، جيب لي كلاش ولا جيب لي جيم، والله الليلة ما تمرق. الله. والله ليه تمرق شاورما ما تعرفها. شوف انا بسهل لك الاجابة، بتعرف حديقة الحيوانات ولا بتعرف؟ حق شنو؟ نعم. حق شنو؟ داخلية البنات حق شنو؟ حق البنات. سمح، حديقة الحيوانات حق شنو؟ حق الحيوانات. يا تو حيوانات فين؟ زي كده. ها؟ قلت شنو؟ قلت شنو؟ لا عفاني يا صاحبي. حديقة الحيوانات عارفها ولا ما عارفها؟ حقت الحيوانات. ايوه. زريبة. نعم. زريبة. زريبة. دكة. دكة. حوش قديم. اها. ذريبة بالذين. اها. بالذال. ايوه. ذريبة. ذلمة. ذلمة. ذهجتنا. ذهجتنا. ايوه. أستاذ والله مرق برا الشبكة، أنا ما أعرف.